يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم يا من تطمئن بذكره القلوب وتشرق بنوره الدروب وتلجأ إلى رحمته الشعوب، كريم في عطائك عظيم في كبريائك، رحيم بعبادك وخلقك يا أرحم الراحمين. اللهم إن أميرنا ووالدنا في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحمد. اللهم فاغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم كما فتح لنا أبواب بيوتك في كل مكان فافتح له أبواب الجنان. اللهم طمئن نفسه بجنتك وارزقه الرحمة بمنتك يا كريم يا منان يا رحيم يا رحمن. اللهم اغفر له، اللهم ثبت